السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بسوي لكم انبوكسن لأيدة درون من شركة دي جي اي اللي هي الاير 2 اس. بسوي لكم انبوكسن وبعدين بستعرض لكم اهم المواصفات اللي فيها. اخليكم مع الفيديو ونقول بسم الله. قبل كل شيء اخذها فلاي مور كومبو ولا العادية؟ انا من رايي اقول لك خذها فلاي مور كومبو، لان تحصل في الصندوق اشياء اضافية من بطاريات ومراوح وفلاتر، واهم شيء الشنطة، لانك شي ولا شي بتشتري كل هاي الاشياء الاضافية عقب. الاشياء بشكل سريع اللي في صندوق الفلاي مور كومبو: شنطة بجودة ممتازة، طبعا الدرون، بطاريتين اضافيات، الكنترولر، مراوح إضافية، عدسات اندي فلترز، شاحن ل3 بطاريات. من أهم الميزات اللي في الاير 2 اس الكاميرا. الدرون تصور بجودة 5.4K، مو بس 4K، يعني جودة رهيبة في التصوير. وأيضا سنسر الكاميرا اللي صار 1 انش، يعني دبل المافيك اير 2. فايدة السنسر الأكبر انك تقدر تحصل على صور أنظف والوان افضل في ظروف الاضاءة المنخفضة، والتفاصيل اكثر في الصورة، والدايناميك رانج يكون عالي جدا. البطارية تقريبا تطير الدرون من 30 ل 31 دقيقة، شوية اكثر عن الاجيال الماضية. الكنترولر تغير عن الاجيال الماضية، صار اختلاف بالشكل وصار اقوى بالارسال، يوصل حاليا تقريبا ل 12 كيلومتر. شركة دي جي اي اضافت سيستم ADS-B. هذا السيستم يخبرك في الخريطة عندك في التليفون اذا طائرة مروحية او طيارة مرت قربك، ويعطيك تنبيه ان في جسم طائر في مجالك الجوي. طبعا الدرون فيها سناسر مانع الاصطدام من قدام وفوق وتحت وورا. الدرون فيها ميزة التتبع،
يعني اذا انت الحين بتشغل نظام التتبع وبتخلي الدرون تلحقك وتصورك وفي شيار في الدرب او اي جسم، فالدرون هي بنفسها بتتجاوز هذه العوائق وبتكمل التصوير بكل سلاسة وما بتدعم. وطبعا الدرون فيها وايد ميزات اكثر. ان شاء الله قريب اصور لكم وضعيات الطيران والمودات ومودات التصوير الجديدة اللي في الدرون، وهذا بياخذ مني وقت طويل فبسويه في فيديو منفصل ان شاء الله. لا تنسون تسوون لي اللايك والاشتراك في القناة، وكان معاكم اخوكم جاسم وشكرا.